شكرا سيد الرئيس. إذا كان الحديث على شي فشل خلال 10 سنوات الماضية، ففعلا على مستوى المخطط المغرب الأخضر اللي ما أداش لتوفير الأمن الغذائي وضعف القدرة ديال الفلاح الصغير واستنزف الثروات المائية، واللي المغاربة اليوم كانوا كيأملوا خير في هذه المحطات ديال تحلية المياه البحر باش نعالجوا المشكل ديال المياه، كنتفاجئوا تضارب مصالح كبير من اعلى المستويات، واللي في الوقت اللي كتغنى الحكومه بالدوله الاجتماعيه كتعطي الدعم. شكرا.